بعد طول غياب عاد سامي العريضي الشرعي العام لتنظيم حراس الدين فرع تنظيم القاعدة في سوريا إلى الواجهة بمساندة اثنين من أبرز المنظرين الجهاديين، وهما الأردني أبو محمد المقدسي والمصري المقيم في لندن هاني السباعي، ليرسلوا معا رسالة ضمنية مفادها أنهم يرفضون محاولات اختطاف القاعدة وتطويعها لخدمة المشروع الإيراني من قبل أبو الوليد المصري مصطفى حامد وصهره سيف العدل المصابين بمتلازمة طهران، والذين يعملان على توظيف القاعدة في خطة جهاد طروادة لخدمة المصالح الإيرانية. ففي الأيام الماضية نشر العريضي وهو أحد القادة الكبار القلائل المتبقين لتنظيم حراس الدين كتابا بعنوان رسائل من نور لأهل المصائب والبلاء، احتوى على نقد مبطن لما يراه مشاريع جهادية منحرفة، وأشاد فيه بموقف أبو محمد المقدسي من اعتبار القضايا المنهجية مقدمة على ما سواه، وهو ما يعني رفضه أي تغيير في منهج تنظيم القاعدة لخدمة طهران. بينما وجه المنظر الجهادي المصري هاني السباعي انتقادا ضمنيا قويا لإيران في المقدمة التي كتبها لرسائل من نور. لكن أي من المنتقدين لم يصرح علنا بنقده للخط الذي يسلكه سيف العدل وصهره، ولعل الدافع وراء هذا هو رغبتهم في عدم إحداث شق هيكلي في صفوف التنظيم الذي يعيش في واحدة من أسوأ فتراته حاليا. ومنذ اندلاع الصراع الجهادي بين هيئة تحرير الشام وتنظيم حراس الدين في عام 2020 وملاحقة الهيئة لقيادات التنظيم الأخير، توارى سامي العريضي المدرج على قائمة الإرهاب الأمريكية في أبريل نيسان الماضي عن الأنظار، وذلك مع ثلة من القيادات القليلة الباقية لفرع القاعدة السوري حراس الدين، على رأسهم أبو همام الشامي، واكتفى بالمشاركة في الدعوة لتحكيم جهادي مستقل بين الفصيلين المتصارعين في أواخر عام 2021. وأتت عودة سامي العريضي إلى المشهد من جديد متزامنة مع التحولات المتسارعة التي يمر بها تنظيم القاعدة، ولا سيما منذ مقتل أميره السابق أيمن الظواهري في أغسطس آب 2022. وعكس اختيار سامي العريضي للمنظر الجهادي الشهير هاني السباعي ليكتب مقدمة كتابه موقف الأول ومن خلفه تنظيم حراس الدين فرع القاعدة السوري من متلازمة طهران وجهاد طروادة، الذي يرغب مصطفى حامد وصهره سيف العدل في أن يكون تنظيم القاعدة وأفرعه المختلفة جزءا منهما. فهاني السباعي معروف بأنه واحد من أكثر الجهاديين انتقادا لمصطفى حامد وانحيازه للمشروع الإيراني ورغبته في تحويل بوصلة الحركة الجهادية العالمية لخدمة هذا المشروع، كما ظهر من خطاباته وكلماته السابقة التي هاجم فيها بضراوة أبو الوليد المصري ووصفه بأنه بوق للاستخبارات الإيرانية وأنه مصاب بلوثة الرفض والترفض. والسباعي واحد من القيادات المرجعية لتنظيم حراس الدين، إذ يحتكم له قيادات التنظيم في الخلافات المنهجية والتنظيمية. كما أن السباعي سبق له أن لعب دورا في إعادة مصطفى حامد وأفراد من أسرته إلى مصر بعد الثورة المصرية في عام 2011 بالتنسيق مع الجهادي البارز المقيم في لندن ياسر السري، لكن أبو الوليد المصري أثر العودة الاختيارية إلى طهران التي يعتبرها حاضنة مشروعه والمكان الأمثل لانطلاقه، وهو ما يبين من ناحية أخرى أثر متلازمة طهران عليه. واستنادا إلى ما سبق، يكشف ظهور سامي العريضي الشرعي العام لتنظيم حراس الدين فرع القاعدة في سوريا وحديثه الأخير الذي تجاهل فيه أي إشارة للقيادة العامة للقاعدة وأميرها غير المتوج رسميا سيف العدل، فضلا عن اختياره المنظر الجهادي هاني السباعي ليقدم كتابه الجديد رسائل من نور عن وجود سخط داخل أفرع القاعدة تجاه قيادة التنظيم العليا، والتي يتحكم فيها سيف العدل المتأثر بصهره مصطفى حامد عراب مشروع التحالف مع إيران. وفي الحقيقة تلفت كلمة سامي العريضي الأخيرة وكتابه الذي قدم له هاني السباعي إلى رغبة فرع القاعدة السوري في الانفكاك عن أجندة قاعدة خراسان التي تميل منذ مقتل أيمن الظواهري للسير في ركب المشروع الإيراني،
وهو ما يعد استجابة أولية لدعوات فك الارتباط التي دعا لها الجهاديون من قبل، أبرزهم أبو ماريا القحطاني القيادي السابق بهيئة تحرير الشام وأحد كوادر القاعدة المنشقين، الذي وجه دعوته لأفرع القاعدة وعلى رأسها قاعدة اليمن لإنهاء صلتها بالقيادة العامة للتنظيم، والتي يتحكم فيها الحرس الثوري الإيراني حسب ما قاله القحطاني من قبل. ويعني النقد الضمني المتتابع من قبل بعض كوادر القاعدة بجانب العديد من المنظرين الجهاديين لاستراتيجية القيادة العامة للتنظيم، والتي يتحكم فيها سيف العدل وصهره مصطفى حامد، أن هناك نجاح في القاعدة ظل يقاوم متلازمة طهران، وأن جهاد طروادة الذي تسعى له طهران وحلفائها داخل القاعدة قد يفجر القاعدة من الداخل وينهي ما تبقى من التنظيم المأزوم.